الشرف صباح خير. خير صباح النور يا شيخ. الله يبارك. وين كنت هذا؟ الله يبارك فيك. انا كنا منا في المراح. جبت لنا كمية حليب. كنا ما شاء الله. نديروا كمية حليب، كنا نحلبوا في الزويلات ربي يبارك. ما شاء الله. وتو رانا باش نعطوكم وصفة نتاع الصدر اللي يوجع صدره ولا حاجة، نعطوك ما شاء الله. الوصفة ان شاء الله. عام خير هذا وعام. وربي يبارك. يلا تابعوا معنا واش نديروا. يا شرف، نعم. واش دير لنا هذا اليوم؟ هذه يا خويا، هذا نتاع مرض الصدر اللي قلنا عنده، اللي عنده الكحة واللي عنده التنخيمة حابسة واللي عنده كل هذا الدواء. دير الشحمة، يا شحمة العلوش يا الشطة نتاع البعير والفلفل والثوم. كيفاش؟ بسم الله. ديرهم هكا، خليهم يتقلوا شوي. ندير له هكا شوي ثوم، وهذا فلفل، حتى هذا راه فلفل مهرج. الله يبارك. ونخلها هكا مع بعضها تتقلى شوي يا سيدي. وانت تتقلى كيما هكا، هاك شو نصبوا لها الحليب. بسم الله. ربي ربي. ونخلوها تطبخ. بسم الله. شوف الشرف، شوف خلطتنا السحرية كيفاش عادت. ما شاء الله. اللهم صل على النبي. تو بعد هكا شوف ربي يبارك، لازمها تجيب الطريقة هذه. خثوري وربي يحفظكم ان شاء الله. ويلا بسم الله. لازم يا بابا. بسم الله. شوف الشارف، شوف صب لهم هني، صب لهم صب. ما شاء الله. اللهم صل على النبي. هذه وين الخلطة هذه يا جماعة؟ جربوها حتى في الدار وربي يبارك. راهي ضربة للصدر، خاصة انتم. بسم الله سيدي. السكرة شوف علاش هذه وين درناها حارة. كاين الناس تقول لك راهي حارة لأن الحارة وفيها الإدامة تاع الشحمة. بسم الله. تهبط الصدر. يا بابا. اللهم صل على النبي. هذه تشبه البيت تاع بكري. البيت يديروا فيه تحط المعزه. كيفاش؟ عندنا المعزه كتحط بكري يخدموا لنا الباه هكا. اللهم صل على النبي. واش الكمية الربي عبد والله ما شاء الله. والله ما شاء الله. بسم الله. هذه راهي ربي يبارك، راهي الشحطة. نحي الشحطة، وكاش ما عندك صدر عندك ضغط تصفي تناخيم وتصفي الحوايج. كاش ما عندك تناخيم وكذا كله تخرجها وجربوها واعطونا دعوة خير ليا ولأمة محمد. بسم الله.